والله. هذا السفود والخروج. ليش؟ بس الناس. بالسلامة حلو القوة إن شاء الله. استريحوا عمي، استريحوا تغدوا ابويا. زايرات تغدى رحم الله على تكليفك، قطع يعني تقدم وتغدى وانت عارف. استريحوا رحم الله والديك. والله استريح ابويا. استريح ابويا تغدوا، استريح رحم الله والديك. استريح يا ابويا. غداك مصبوب عمي، ليش تعبك؟ مو غداك مصبوب. تعال ابويا. تعالوا غاد استريحوا رحم الله والديك. يلا يما. تبغى صار ثاني؟ يلا رحم الله والديك، رحم الله والديك. تعال نجي تعال نجي تجربة حار. ما كان تسوي وين يعني؟ الله يبارك. قول بين فضلك. يلا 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 لا هلا بيك. احنا مسوينا. يلا يلا غدي. حياهم الله، هلا بيهم، حياهم الله. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. غداكم مصبوب ابويا. تفضلوا تغدوا.